اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. لك الحمد يا الله بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وبسطت رزقنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك وبحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائك وأشرف رسلك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل، ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وفك أسر المأسورين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر أن بلغتنا العشر الأواخر من رمضان. اللهم اجعلها عشرا مباركة. اللهم اجعلها عشرا مباركة. اللهم أعتق فيها رقابنا من النار. اللهم أعتق فيها رقابنا من النار.
ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا وذوي رحمنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ما قسمت في هذه الليالي الشريفة من خير وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزل فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليالي المباركة، نورها وبركتها ورزقها وهداها يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا خالقنا ورازقنا ومولانا يا حي يا قيوم. اللهم وفقنا فيها لقيام ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن يوفق فيها لقيام ليلة القدر فيكتب له عظيم المثوبة والأجر ويمحى عنه كل ذنب ووزر يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين واحم حوزة الدين وسلم المعتمرين والزائرين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا بتوفيقك، اللهم احفظه بحفظك واكلأه بعنايتك ورعايتك ووفقه للبطانة الصالحة. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين على ثغورنا وحدودنا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذه العشر المباركة عشر عز ونصر وظفر وتمكين للإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وتصبر على ابتلائك يا رب العالمين. اللهم أعنا على الموت وسكرته والقبر وظلمته ويوم القيامة وكربته والصراط وزلته، ونسألك يا الله فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره والدرجات العلى من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا تفرق جمعنا هذا في هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة، لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور وعمل متقبل مبرور. اللهم لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين ولا من رحمتك محرومين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد ما اختلف الليل والنهار، وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا.